تعرفون ليش هذا الكرياتين نقدر نستخدمه بشهر رمضان؟ تعالوا اشرح لكم على هذا المنتج. هو منتج كرياكور من شركة مرياس جروب. مميزاته: سريع الامتصاص، ما يحتاج كميات عالية من المي، عكس بقية منتجات الكرياتين البطيئة الامتصاص واللي تحتاج كميات عالية من المي. هاي اذا صار لك انت هاي اللقطة صار لك بيها هالقد تعيدها، عمي احنا ولي 3 بالليل. كرياكور HCL منتج مثالي لك بشهر رمضان، من خلاله راح تحصل على: اولا، زيادة في انتاج الطاقة خلال التدريب المكثف، ثانيا، يعمل على ضخ الماء للعضلات ويسرع الاستشفاء ويعطي ضخامه عضلية، ثالثا، تحسين الاداء البدني اثناء التدريب لكونه يحتوي على مزيج من ثلاثة انواع مختلفة من الكرياتين، رابعا، يلعب دورا مهما في تضخيم العضلات عن طريق نقل السوائل وخزنها داخل العضلة. ملاحظة: ما ننصح اي شخص يعاني السمنة ياخذ الكرياتين، لان الكرياتين يحبس المي داخل العضلة، والشخص اللي يعاني السمنة جسمه عبارة عن دهون وماء. مرياسي جروب، الوكيل الحصري لشركة FA Badass Nuclear Premium.